شلونك؟ شو اخبارك؟ صافية؟ تعبان؟ الحمد لله على كل حال. شلون بوحدك هنا عايش؟ ابوج. طبعا. ابوج حالته اخذ تكتك. للولاية. ساعتين ثلاثة. اي مشكلة يعني واحد. كتبنا طاقات. ايه. ما اقدر اقول. ها بعد ما تقدر توقف. ايه. راتب جاي يكفيك؟ وقدني ويا ما رعاية. هاي خلصا مال رعاية. يلا احنا جبنا لك راتب. احنا انت ايش قد ايجارك؟ كان 200. 200. يعني هذا الراتب. طبعا نشكر الاخ منصور المبارك وكذلك نشكر الاخت زينب صباح اللي تبرعوا لك طول العمر. طول العمر.